هوريك بس اول 10 فلاتر، ركز معايا. بص اول فلتر مش متكلم، انا مش متكلم عن الجمدان. بص تاني فلتر برضه مش متكلم عن الجمدان. بص الفلتر عامل ازاي، كل ده وانت لسه ما عملتش لايك، ده لسه دول اول 10 فلاتر اصلا في المية. بص بقى يا صاحبي، في فيديو النهارده راجع لك ب 100 فلتر لايت روم جمدان. انا عارف ان انا بقالي فتره غايب على القناه، بس احنا خلاص حددنا مواعيد لنزول الفيديوهات على القناه. هتقول لي ايام ايه؟ يوم السبت ويوم الثلاث ويوم الخميس باذن الله. كل يوم يا صاحبي من الايام ده يكون في فيديو جديد، يا بمجموعه فلاتر جديده يا بتطبيقات جديده. طبعا يا صاحبي النهارده اعلمك تضيف 100 فلتر لايت روم احترافي. لو انت بتنزل تصور سيشن، لو انت مثلا بتحب التصوير، اي حاجه حرفيا الفلاتر ده احترافيه. احمد بازوكا انت عارفينه بينزل فلاتر ايه. طبعا انا عمال ارفع ايدي كده عشان تشوفوا الساعه. ايه رايك يا جدعان؟ ولا هات طشت يا ابني حطه تحتك عشان خاطر الذكاء اللي بينزل منك ما يضيعش على الارض. فلتر ايه؟ احنا ممكن نعمل مسابقات على الساعه دي بعد كده، بس اهم حاجه اللي انتوا شايفينها يعني ماشي تمام. المهم يا صاحبي انا عايزك تركز معايا في فيديو النهارده. فيديو النهارده انت مش هتخرج منه غير وانت عارف ازاي تضيف الفلاتر دي. بس كل اللي انا عايزه منك، عايزك تسمع معايا الشرح كامل، تركز في الشرح عشان تعرف الباسورد. طب انت عاملهم بباسورد لا بازوكا؟ طبعا يا صاحبي انا الفلاتر دي بتعب فيها، تصوير يوم، مونتاج يوم، عملان صوره مصغره ونزلوا الفيديو يوم تاني. انت بتسمع الفيديو 8 دقايق بس، والله العظيم ده مش كتير. اسمع الفيديو كامل يا صاحبي، بس انت بتاخد فلاتر اللايت روم جامده جدا، مش زي الفلاتر اللي بنزلوها على اليوتيوب وخلاص. وانت عارف انت لما بتستنى الفلاتر يعني بتكون عامله ازاي. بس انا بقيت رغاي وبتكلم كتير عشان ما تقعدش في المقدمه. اعمل لايك لاخوك، ولو عايز التعليقات بتاعتك تظهر في الفيديو زي التعليقات دي كده، انزل اعمل كومنت واستنى تعليقاتك في الفيديو اللي جاي. يلا بينا على الشرح. اول حاجه هنعملها كده اخواتي كالعاده، هندخل على برنامج اللايت روم، وهتاكد معاكم ان انا معيش اي فلاتر على البرنامج. طبعا ركز معايا، كل اللي علينا كده صاحبي لو نزلنا تحت وبعدين الميد فلتر لايت روم هندخل عليهم، وليكن مثلا الصوره دي كده. طبعا الصور دي اللي هنجرب عليها الفلاتر، عايزك تستنى الجمدان. طيب لو ضغطنا على كلمه بريسيت يا صاحبي وجينا في الاخر كده زي ما انت شايف مفيش اي فلاتر، عشان هنبدا نعمل خطوات مع بعض دلوقتي، وانت لو عملت خطوه غلط فدي غلطتك انت مش غلطتي. طيب هنخرج من البرنامج. اول حاجه تعملها تدخل على اللينك اللي انا سايبه لك في الوصف او في اول تعليق، تحمل منه الفلاتر. طبعا هتلاقي يعني شرح عن مميزات الفلاتر وعيوبها، تقرا المقاله وبعدين هتلاقي لينك التحميل، تستنى 30 ثانيه ينزلوا معاك. تمام او كده تمام. طيب الفلاتر ده هتنزل فين؟ الفلاتر ده هتنزل في مكان عندك اسمه الداونلود، اللي هو التحميلات بتاعه الموبايل بتاعك. تمام. او كل اللي عليك تحمل مدير الملفات ده. ناس كتير قوي بتدور على مدير الملفات ده على متجر بليه مش بتلاقيه. طب ليه يا بازوكا مدير الملفات ده؟ في ناس كتير قوي لما بتدخل على الملفات من خلال الموبايل بتاعها، يعني من خلال مدير الملفات بتاع الموبايل، مش بتلاقي ملف الداتا. بتدخل على ملف الداتا بتلاقيه فاضي. طب الحل ايه؟ الحل اللي انت تحمل مدير الملفات ده. طب انا لو ما لقيتوش دلوقتي على متجر بليه اعمل ايه؟ كل اللي عليك تحمله من اللينك اللي انا سايبه لك في الوصف او في اول تعليق. تمام او كده ماشيين تمام تمام. بعد ما تنزل الفلاتر هتدخل على التخزين، وبعدين يا صاحبي طبعا سوري هندخل على برنامج RAR. لازم البرنامج ده تحمله، موجود اصلا على جوجل بلاي رسمي، لازم تدخل على البرنامج ده. وطبعا يا اخواتي الشرح ده للاندرويد مش للايفون. تمام او كده. كل اللي عليك هتنزل تحت كده صاحبي، تدخل على الداونلود، وبعدين هتنزل تحت شويه كده هتلاقي افضل 100 فلتر لايت روم. طيب تمام قوي تمام تمام. لو ما لقيتش ال 100 فلتر لازم تنزلهم من الوصف او من اول تعليق، ركزوا. بعد كده هتعمل على المربع ده علامه صح، وتضغط على السهم اللي هو باصص لفوق، وتضغط على كلمه موافق. اقول لك اكتب الباسورد. طب انا اجيب الباسورد ده منين؟ انت لو سمحت المقدمه قلت لك الباسورد ده مكون من 4 ارقام، وانت بتسمع معايا الشرح بتعرف الباسورد ده. بقول لك رقمين في رقمين. طب اعملهم بباسورد ليه؟ لان الفلاتر دي متعوب عليها. هكتب دلوقتي الباسورد وارجع لكم تاني. اول ما تكتب الباسورد يا صاحبي هيبدا يفك الضغط معاك زي ما انت شايف كده. كده فك الضغط ال100 فلتر والدنيا تمام قوي كده. اول خطوه انت عملتها صح معايا، كمل معايا بقى الخطوات. بعد كده هتدخل على مدير الملفات ده. انا قلت لك لازم تحمل مدير الملفات ده. لو انت ملف الداتا بتدخل عليه وبتلاقيه فاضي، لكن لو بتدخل عليه وبتلاقي ملف اللايت روم كمل الشرح عادي على مدير الملفات اللي عندك. طيب كل اللي عليك هتدخل على التخزين الرئيسي. بعد كده يا صاحبي هتدخل على الداونلود. طبعا يا صاحبي الداونلود دوت اللي هو التحميلات بتاعه الموبايل بتاعك. وبالمناسبه اول باسورد معانا هيكون 45. تمام او كده تمام او كمل معايا الشرح عشان تعرف تاني باسورد، وما تقدمش عشان تعرف تاني باسورد. طيب هتنزل تحت كده صاحبي اهو افضل 100 فلتر لايت روم، تدخل عليهم. كل اللي عليك ركز في الخطوه دي عشان لو عملت حاجه بس خطا مش هيتضافوا معاك. هتضغط على واحد ضغطه مطوله اللي انت تفضل ضاغط عليه، وبعد كده هتضغط فوق اللي هو تحديد الكل، وتضغط على كلمه نسخ. تمام او كده تمام. طيب هنضيفهم فين؟ هترجع تاني بالسهم بتاع التليفون كده يا صاحبي اهو، وبعدين تدخل على ملف الاندرويد. طبعا انا لو كنت دخلت من مدير الملفات بتاع الموبايل بتاعي كنت هندخل على ملف الداتا ده كده الاقي فاضي، لان انا اندرويد 11. بص انا لقيت ملف اللايت روم عادي جدا. كل اللي عليك حمل مدير الملفات ده. طيب كل اللي عليك هتدخل على فايل، وبعدين اول واحده، وبعدين هتدخل عليها زرارات كتير، وبعدين بروفايل ستينج يوزر ستايل. اول ما توصل عند كلمه يوزر ستايل انت كده ماشي معايا تمام قوي. كل اللي عليك هتضغط على كلمه لاسك. والله العظيم انا متشوق اللي احنا نشوف الفلاتر مع بعضينا، وهنشوفها دلوقتي زي ما انت شفتها في بدايه الفيديو. طب يا صاحبي اول ما تعمل كلمه لاسك كده بيبداوا يضافوا معاك زي ما انت شايف كده. صاحب الفلاتر اتضافت معايا. كل اللي علينا نرجع ندخل على برنامج
برنامج لايت روم. بقول لك ايه، انا لو دخلت على برنامج لايت روم دلوقتي مش هتلاقي الفلاتر. هتقول لي ليه؟ اقول لك عشان انا كنت فاتح برنامج لايت روم من الاول، ودي مشكله بتوع ناس كتير قوي فيها، وانا جبتها في الفيديو عشان انت لو وقعت فيها ما تقولش انا بكذب عليك. اقول لك المشكله ايه؟ المشكله اللي انت تعمل كده وتخرج من كل البرامج اللي انت استخدمتها. بس كده بس كده. ندخل على اللايت روم تاني. انا وريتك في بدايه الفيديو ما كانش معايا اي فلاتر. بص بقى تعالى بس قبل ما اوريك الفلاتر، شايف الجمدان؟ لسه في 10 فلاتر ما نزلوش، لسه في 20 فلتر غامق ما نزلوش. انا عارف ان انتوا بتحبوا الفلاتر الغامقه، فكل اللي عليك هتعمل لايك وتضغط على الجرس ده تعمله الكل عشان انت تكون من اول الناس اللي تنزل الفلاتر دي. طيب خلينا بس في شرحنا. اقوى 100 فلتر متشوق. هندخل على الصوره دي كده، نضغط على كلمه بريسيت. كنا بنضغط على مش بالله اي فلاتر، تضغط على كلمه بريسيت تمام، وهتيجي في الاخر كده صاحبي. بص اهو، انزل تحت، انزل اهو، معانا 14، معانا 74، معانا 10. بدايتنا ال 10، تدخل على 10 فلاتر. هوريك بس اول 10 فلاتر، ركز معايا. بص اول فلتر مش متكلم، انا مش متكلم عن الجمدان. بص تاني فلتر برضو مش متكلم عن الجمدان. بص الفلتر عامل ازاي، كل ده وانت لسه ما عملتش لايك، ده لسه دول اول 10 فلاتر اصلا في المية. بص يا صاحبي الفلتر البلاك اللي بعده، فلتر البلاك اللي بعده برضو اللي هو غمق سيكا برضو. بص الفلتر ده بقى، وربنا الفلتر ده يا جدعان كنت ناوي ان انا انزله لوحده. تعالوا كده نشوف الصوره قبل وبعد. يا عم انا بعمل لك جمدان والله العظيم، انت ما بتقدرني باللايك اصلا. بص اول 10 فلاتر. شايف الفلتر اللي بعده؟ بص الفلتر ده كمان، بص الفلتر ده. انا خلاص كده، انا خلاص كده والله، انا جبت نهايه الفلاتر. بس لسه في جمدان لسه انا مجهزه، بس التشجيع بتاعك اللي هو اللايك هو اللي بيشجعني. كل ده وانت لسه ما عملتش لايك. طيب تاني باسورد معانا هيكون 25 كده. قلت لك اول باسورد وتاني باسورد، وعلمتك تضيف الفلاتر. بالله عليك مش مستاهل لايك بقى؟ التعب ده كله تصوير كاميرا ومونتاج وما استاهلش اللايك؟ والفلاتر الجامده دي طبعا يا صاحبي زي ما انت شايف. احنا لو دخلنا برده هنا اهو، الفلاتر موجوده برده عشان ما تقولش انا بضحك عليكم. فلاتر تانيه موجوده برده باشكال كتير قوي، يعني غير الاشكال اللي فوق، فاتح وغامق بص انا عايزك تعيش يا معلم، عيش حياتك. بص الفلاتر تمام. وفي كمان يا جدعان 14 واحد اهو، دول بقى اللي هو ابيض واسود مع بعض. في ناس اصلا بتحب الفلاتر دي حرفيا يا صاحبي. اول 10 فلاتر وتاني 74 فلتر دول جامدين قوي. وكده انا علمتك تضيف الفلاتر، فعايز تشجيع منك لايك واشتراك. ما عادش بنزل كل فلتر لوحده، ومواعيدنا في التنزيل زي ما قلت لك سبت ثلاث خميس. يا فلاتر يا برنامج اديت احترافي تقدر تستخدمه لصورك. وان شاء الله في شرح جاي ينزل الخميس اللي جاي. الشرح ده مهم جدا، اللي هو انت ازاي تعمل اديت من الصفر لصورتك بطريقه احترافيه زي السيشن بالظبط. فعشان ما نطولش اكتر من كده، انا قلت الباسورد بصوت وانا بشرح. لو ما سمعتوش ارجع اسمع الشرح تاني واعمل لايك للفيديو ده. سلام يا اخواتي، اشوفكم في شرح جديد.